قديم الزمان جاءت المقولة المشهورة: عامل الناس كما تحب أن يعاملوك. هذا من مبادئ العدل، لا تتعالى عليهم وتفضل نفسك، لا تزاحمهم في مصادر أرزاقهم. كل إنسان وجعل له مميزات خاصة لا يتشابه فيها اثنان على الإطلاق. الجمهورية اليمنية من صنعاء. واحة اليوم، فسحة من الزمن في ظلال نار المعرفة نجمها. واحة اليوم. الأعداء حولي وقومي ذلهم يدمي شعور.